أين هي زجاجتي؟ أين هي زجاجتي؟ أين هي زجاجتي؟ أين هي زجاجتي؟ زجاجة، زجاجتي. أين هي زجاجتي؟ ها؟ ليست موجودة. ها؟ ليست موجودة. ليست موجودة. ليست موجودة. ها؟ ليست موجودة. من الذي أخذ زجاجتي؟ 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 أين هي؟ أين هي؟ أين هي؟ أين هي؟ أين هي؟ سناز، سناز لدي درس الآن. سناز، سناز لدي درس الآن. سناز، لدي درسنا الآن. لدي درسنا، درسنا الآن. سناز، سناز لدي درس الآن. والحاضرات يسمعن صوتك، والحاضرات يسمعن صوتك. والحاضرات يسمعن صوتك. والحاضرات يسمعن صوتك. والحاضرات يسمعن صوتك. فليذهبن إلى الجحيم. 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 إن كنت لا تبالين فأنا أبالي. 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 حقا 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 حقا. إن كان الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. إن كان الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. إن كانت الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. إن كانت الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. إن كان الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. من أجل ماذا تعاندينني؟ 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 أين هي زجاجتي؟ ها؟ ليست موجودة. من الذي أخذ زجاجتي؟ أين هي؟ سناز، سناز لدي درس الآن. والحاضرات يسمعن صوتك. فليذهبن إلى الجحيم. إن كنت لا تبالين فأنا أبالي. حقا. إن كان الحياء مهما بالنسبة إليك فاذهبي واطردي تلك. من أجل ماذا تعاندينني؟